السلام عليكم، معكم اخوكم نبيل. انا ولي لكم اليوم في فيديو جديد ان شاء الله. اليوم حبينا نقدم لكم الايفون 7 بلس. بون درنا البوسيبل تاعنا باش نجيب لكم وندير لكم اون بتيت بريزونطاسيون ولا مراجعه خفيفه، ماشي بروبرو مي ان بو. بون لو تليفون يجي كيما لو تليفون اللي كان قبلو اللي هو 6 بلس ولا 6 اس بلس، لي ميم ديمونسيون بلوتو غادي يختلفوا في اشياء قليله راكم نقول لكم عليها. السلام عليكم. بون هذا هو لو تليفون لو ميم ديزاين كيما اللي كان قبلو، ما كاينش حاجه ديفيرونس ابار لا كولور. كيما راكم تشوفوا كاين دو كولور سنا ابل جابتهم اللي هي نوار دو جي اي لو نوار بريون. بون انا خممت على هذا النوار دو جي هو اللي هو النوار مات كيما راكم تشوفوا. خطرات ما تشوفش لو لوغو تاع ابل تكون في الكوتي avec deux objectifs et le LED quad LED plutôt قسموه على 4. قبل كان دوبل اوبجيكتيف، دروك ولا كواد فيه زوج متخلفين. بون كيما راكم تشوفوا ماناش نشوفوا لونتين هنايا. قبل كان كاين لونتين هنايا كي يقطع لو با تاعو، مي ما كانش طلعوه ردوه لنا. فوالا با دونتين. بون نروح منا. الشاشة جات بحجم 5.5 كيما الاول، 5.5 انش. الصغير يجي بشاشة 4.7 انش. الكونسترات تاعو 1300 كيما الاول. لا لومينيزيتي تاعو تجي 625 سي دي بار ام 2 à double pixel. Revêtement à léopard résistant aux traces de doigts. Bon, كاين une autre bon هنا نديرو الانكاسابل، مي كاين ان ريفيتمون يجي من الفوق باه كي تخدم بلي توش تاعك ما يبقوش لي طراس تاع البصمه فوق ليكرون كيما واحد التليفونات تشوف البصمه تاعك من الفوق. تقدر تزومي على ليكرون. اكسي فاسيل. بون لي ديمونسيون تاعو لا هوتور سكو دير لو طول تاعو هنايا 15 سنتيمتر اي 158 ملم فاصل 2. لا لارجور هي 77 ملم فاصل 9. ليبيسور تاعو هنايا اللي هي 7 ملم فاصل 3 اي قل من 1 سنتيمتر. كما راكم تشوفوا قل من 1 سنتيمتر قل. بون لو بوا تاعو 188 غرام. بون التليفون جا بمعالج. ابل اتن، وهذا المعالج سموه فيزيون. بون هذا المعالج هو كواد كور. قبل كان يجي كور دو ديو، مي سنا داروا ان معالج سموه كواد كور فيه دو كور كبار دو كور صغار، دو بتي كور اللي ما تحققهمش في الباش كبار. لاباراي فوتو ان دوبل اباراي فوتو كيما راكم تشوفوا. دوبل اباراي فوتو ماشي واضحه شويه. كاين هنا دوبك واحده كبيره صندا، واحده زوجه. الاولى بفتحه 2.8 وزوجه بفتحه 1.8. objectif assez élément, zoom x2. il peut aller jusqu'à 10 le zoom تاعو. راك نديرو une petite présentation. فوالا هذا هو لو زوم تاعو. لو زوم كي تزومي تدرك هنا لو زوم ريال. هذا لو زوم ريال هو x2 باسكو بدير يقرب لك ضعفين. هذا الزوم ريال، مي اون فوا تابوي بال 3 دي توتش وتزيد قدام فوق الزوم هذا زوم بتيت بريزونطاسيون. هذا زوم ديجيتال رقمي، مي كاين ان زوم ريال باسكو بدير الزوم تاعو ليشان. تليفونات قليل اللي يجي فيهم ان زوم ريال، وتقريبا قاع يجوا فيهم زوم ديجيتال قليل اللي يجي فيهم زوم ريال. فيه تقنية اللايف فوتو. بون ديري فوتو تدرك اللايف فوتو اللي هنا تاكتيفيها اللايف فوتو.
بالكم شي لايف فوتو اون فوا تصور تعاود تدرك على ليماج تلقى في اون سكوند ابخي اون سكوند افون لا كابتور. قبل كانت تجي لاباري فوتو ديتيكسيون دي فيزاج، كيف دير كي يكون كاين فيزاج الكاميرا تكمس فوالا كيما كنتو تشوفوا هذا تكمس تحسس على الفيزاج. مي من دروك راها جات حاجه جديده اللي هي ديتيكسيون دو كور، سكو دير كي يكون حاجه تمشي الكاميرا تتبع لو كور اللي راهي ديبلاسي. قبل كانت ديتيكتي الفيزاج، دروك ديتيكتي الفيزاج ولو كور. فيلتر انفرا روج هاي برايت، سكو دير كي غادي تصور ما غاديش يخرجوا هذوك في العينين اللي كانت كاينه بكري لا لوميير روج. ريدكسيون دو بروي، سكو دير كي تكون دير ان فيديو ولا حاجه ما كاش لو بروي باسكو في ان اوتر مايك هنايا اللي هو غادي يفرز بيتو يسيباري لو بروي بلس لوتر مايك اللي يجي من تحتها يسيباري لو بروي تاع l'environnement وعلى تاعو. ستابيليزاسيون اوتوماتيك ديماج. بون هنايا كاين ان اوتر، هنا في لو كابتور تاعو كاين ان ستابيليزاتور يجي صغير يجي لاصق في الكاميرا. سو ستابيليزاتور كي تكون تمشي ولا تكون ديبلاسي يستابيليزي لوبجيكتيف تاعو اللي هي الكاميرا باش ما تقوش تلعب وتخرج لك من بعد لا فيديو شويه ان بو فلو. فيها مود روتاتور جيو enregistrement vidéo 4K. Bon, allez voir l'enregistrement. Prenez les réglages. Jusqu'à vidéo. Pour optimal 30. La photo. Voilà. Enregistrement vidéo 4K jusqu'à. Voilà. تقدروا تشوفوا معايا. Alors comme تشوفوا l'enregistrement il peut aller jusqu'à 4K à 30 IPS, ce qui veut dire images par seconde, 30 images par seconde. Bon, on a le choix de 1080 HD à 60 images par seconde, 1080 HD à 30 images par seconde ou 720 HD à 30 images par seconde. عندك لو شوا تحب. بون قبل ما كانش كاين فيه هذه ما كانتش كاينه 1080 كانت حدها 30 اللي كانت كاينه في ال 6 اس بلس. بون هذه كاين اوبسيون زياده فلاش ترو تون اللي هو الفلاش تاعو. بون حاجه اخرى كي تكون تونجستري دي فيديو اون 4K تقد دير دي فوتو او ميم طون. بون راك تونجستري او ميم طون تقد دير دي فوتو. فوالا فوالا كون دير فوالا اونجسترمون اون فوا يبدا عندك لا توش هذه تقد دير بها دي فوتو. نروحو دروك للكاميرا فيس تايم. كاين اون اوتر كاميرا هنايا راكم تشوفوا هذا الضوء سي لا لوميير الفا روج كما كنتشوفوا فيها نورمالمون ما تشوفوهاش ابار الكاميرا هي اللي ديتكتيها. كاين اون اوتر كاميرا هنايا تجي بوضوح بفتحه 2.2 تجي ريتينا فلاش. سكو فيديو لو فلاش هنايا غادي كي تصور يفوا تصور هنايا يفوا تصور هذا لو فلاش ولا دير اون سيلفي ليكرون تخدم خدمه الفلاش. سكو دير تبيض تجي بدقه الكاميرا جايه بدقه 720 اتش دي دي كابتور اير دو لومينيسيتي. فيه un capteur de luminosité تقد دير دي مود غافال دي فوتو غافال او مود غافال. بون نروحو للريزو سيلولير تاعو. على بالنا بلي التقنيه تاعها هي لي 5G مي قادر سي با ما على باليش كاينه متوفره في بلدان كاينه متوفره ماشي في بلدان. بون الويفي اللي هو اخر نوع ولا اخر اصدار من الويفي اللي هي 802.11 يقرا الA والB والG والN والAC. الAC هو التالي جديد ولا سي
وافيك اون تكنولوجي يسموها لا ميمو. بون هذه لا ميمو تقد تسويتشي ما بين لي دوني تاعك وما بين الويفي. باغ اكزومبل ما عندكش ريزو تقد دير دي زابيل بالويفي ديريكتومون افيك طون اوبيراتور. بلوتوث 4.2 اللي هو الاصدار التالي. بون كاين الاصدار العام الجاي ان شاء الله اللي هو بلوتوث 5.0. جي بي اس اي جلوناس فولت ال تي يو من الجيل الخامس تقنية الان اف سي. وابل واي في اللي هو السيرفيس تاع ابل واي في من الجيل الخامس. بون توتش اي دي. لو توتش اي دي بون سنا ما راهاش كليكاب. قبل كان يجي هذا ميكانيك، لو بوطون هذا كان يجي ميكانيك، سنا ماشي يجي ميكانيك، بدلوه ردوه ان ديزاين مي حاجه جماليه فقط. كما راكم تشوفوا قادر ما نديروش هذا ولا جماليه ما تندركش هنايا. سوف كو لا ميم شوز يخدم كها نفسه. ميم هنا ما غاديش يندرك، مي هنا الشاشه تاعك تتحسس المستوى الضغط تاعك. اسكو ضغطت بزاف، اسكو لمست. بون اون فوا هذا لا ميم شوز شفتو هنا لمست، مي هنايا كان ضغطه فوالا. لا ميم شوز لو ميم اسبي لو ميم سيرفيس لو ميم ترافاي داروه هنايا انتيغري في البوطون. هنا ما ولاش ميكانيك ولا ديجيتال اي نيميريك. يدعم تقنيه الابل باي اوسي. واش نحب نقول لكم كما على بالكم هضره دار ضجه بزاف سنه اللي هي نحاونا لو بور جاك ولا بور ميني جاك عوضوه. حنايا نقدروا ندخلوا دي سماعات باللايتنينغ، تسمع موسيقى باللايتنينغ نيميريك سي ميور كاليتي سي سور. بون كاين سيري اليمونطاسيون باتري. بون لا باتري تاع ايفون ما طورتش بزاف. تقد شو اوطون كونفرساسيون سون فيل سكو فيدير تكون تهضر بها تقد يشد لك التليفون جوسكا سون زاريا جوسكا 21 ساعه اون 3 جي كونفرساسيون. مود في يقعد لك 16 يوم. مود في سكو فيدير قادر تنساه في الدار ولا تحطه في الدار تكون مسافر، يقعد لك 16 يوم وهو مشارجي في حاله انتاكت. نافيغاسيون انترنت تبغي تكونيكتي به ولا يشد لك 13 ساعه اون 3 جي، 13 ساعه اون 4 جي ال تي يو، 15 ساعه او واي في سكو فيدير بلا لي دوني ما تكونش تكونيكتي بلا بيس سوف بالواي في يكونسومي موان. ليكتور اوديو تكون تسمع به موسيقى يشد لك 60 ساعه. بون هذو الصوالح كاع تنقصوا منهم ساعه اللي هي الباتري تاع الايفون 6. بون 7 جاب ساعه اضافيه على 6 اس بلس. التليفون يجو معاه بون ما تحصلش على زيكوتور، يجو معاه زيكوتور لي ميم ايكوتور الوالا مي يجي معاهم ان كابل لايتنينغ ولا ان ادابتاتور. لا كارت سيم اللي هي هنايا تجي نانو كارت سيم لا ميم كيما الاولى. مع هذا اللي كان معنا ما كاش حاجه جديده بارابور ابار الجماليه تاع التليفون. هذه هي تليفون شباب بزاف. هذه لا كولور سي 2016 تقريبا. كاع الشركات غادي يسويفو لو ميم اسبي، كاع سامسونج ال جي كاع غادي يخرجوا تليفونات بهذه لا كولور العام الجاي ان شاء الله. بون هذا اللي كان معنا ان شاء الله. كاش حاجه جديده نقولوها لكم الخطره الجايه غادي نتيستو نتيستو التليفون او ماكسيموم. وكاش حاجه جايه نفيدكم بها لا سيمين بروشان ولا الفيديو الجاي ان شاء الله. والسلام عليكم، تهلاو في رواحكم، واللي ما مشوا ابونين ما ينساوش يابونو. تهلاو في رواحكم. You can go high.